لا ما تكون عندك اولا جوده اللاعبين هي اللي دير الفارق. ما كاش جوده اللاعبين في مولوديه الجزائر. شوف لي في دكه الاحتياط كلهم لاعبين، اناطوف، حمادوش 2005 نعم تقريبا 5 لاعبين موجودين باحتساب 5 لاعبين نعم. مصابين، زيد مسوسه وزيد، وحتى تشوف وسط الميدان تاع المولوديه ربما كان الخلل تما. ما نتكلمش على الدفاع ولا على كل المنظومه الدفاعيه، لانه تغيير واحد خلقنا بدلنا كاع لي بوست. خروج غزاله دقيقه 13 صبحنا بوقره مشى على الجهه اليمنى، خليف جاء على الجهه اليسرى، حليميه في محور الدفاع وليلعب في محور الدفاع. يعني تشوف بوست واحد غير كاع المنظومه ديال زيد. ضف الى ذلك وسط ميدان كيبري وتابتي واسمه واش يعيطوا له هذاك اللي يلعب بن حوا. يعني تشوف انه حتى لما المدرب يدور موراه باش يشوف يدير تغيير ما عندوش حلول. لا يلام رولاني موكوينه، لا يلام بطريقه اللعب، باسلوب اللعب، بطريقته، بالتعامل مع المباراه. حتى شفنا المولوديه على الاقل تخرج بنتيجه التعادل. ما كاش زعما نقولوا احنا هذا الفريق السوداني ما هوش الاهلي، ما عندوش زيزو، عنده امام عاشور، عنده لاعبين نقولوا عندهم مستوى، عنده الهجوم فقط، لكن واش غربال دخل في 20 دقيقه الاخيره لمسه الاولى رماها لداخل. يعني تشوف حتى التغيير كان في المستوى، حتى طريقه لعب في البطوله الجزائريه على ما اعتقد مع اهلي برج بوعريريج سنه 2019. سينيا في المولوديه قبل وبعد راح للبرج 2019 راح للبرج ومن بعد مشى. المهم كي يقول لك انا ماهوش الهلال السوداني ماهوش الاهلي باش المولوديه تروح لتما وبطول مساكن ما يلعبوش، ما عندهم الشامبيونا، وزيد لاعبين استطاعوا باش يقارديو الامام جوار. باسكو شوف باسكو اولا اللوم في مرحله الميركاتو ما عملوش. شكون تلوم مصطفى رازا؟ الاداره يا اسمع، حبيت نسقسيك انت شفت نادي رئيس مجلس اداره هو ريكريتيه؟ انا عمري ما شفت هذه. رئيس مجلس اداره هو اللي يستقدم، لا رئيس مجلس اداره عنده امور اداريه. وشكون اللي يستقدم مدير رياضي، اللي يستقدم المناجر، اللي يستقدم. وعلى ما يستقدموش ويستقدم رئيس الفريق. هذا السؤال لازم نطرحوه، لازم يجاوبونا عليه. السؤال هذا لازم ماهيش نهضر الا على المولوديه باش تفهموا. حتى في شبيبه القبائل صراع ما بين رئيس مجلس اداره هو اللي يستقدم. انا عمري ما شفتها. كيما تكونش انت ما عندكش انت هيكل نظامي تاع مؤسسه، لانه اليوم فريق رياضي راه مؤسسه، ما عندكش يعني يبان غير الظاهر، لكن الداخل كي تدخل اشياء غريبه. انا نتكلم اليوم وراه الدور تاع اسمه خديس، وراه الدور تاع خديس. انا ماذا بيا نشوف خديس ان تكنيسيان يعرف كره القدم، عنده دور كبير في الفريق. وراه اسمه لازم هو اللي يتكلم، هو اللي يحاور. وخديس يعرف بالون، يعرف يتكلم. علاش نخبيوه؟ علاش خبينا اسمح لي سمير، علاش خبينا باجي كي جبناه، ومن بعد خبينا خزروني، ومن بعد خبينا دوك نسيتو نخبيو اسمه خديس. علاش هاد اللاعبين هادو كانوا لاعبين قدامى وعندهم مستوى، يقدروا عندهم يقدروا يجيبوا الاضافه. علاش نديروهم نعزلوهم خليهم يقعدوا نتوما ما تبانوش، خلينا حنا اللي نهضروا وحنا اللي نبالوا وحنا اللي نجيبوا؟ لا. علاش مدان ما يبانش في جياسكا؟ ما يبانش حاكم من تكنيسيان يعرف كرة القدم، عنده مستوى. علاه يبان رئيس مجلس إدارة؟ ما عنده حتى دور مجلس إدارة، سامحني يا أخي. أمور إدارية، رئيس مجلس إدارة يدير اجتماع مع أعضاء مجلس إدارة خضرة في 6 شهور، يديروا الاستراتيجية ويديروا يجيبوا لي بيجي ويقسموا لي بيجي، هاوليك الدور تاعهم، ويفوتيو على الميزانية. أنا ما نشوفش أنا الأمور الفنية والتقنية تنتسب إلى مجلس إدارة ككل، عنده حتى دور. هل تتحمل إدارة مولودية الجزائر المسؤولية في خسارة؟ ماهيش لا لازمش نحصلوا غير في لا أمور فنية، الأمور إدارية. أنا قلت لك المولودية رطات الميركاتو تاعو، لانه اللي حاب يلعب ليغ دي شامبيون يروح بعيد يجيب لاعبين. يعني من ناحيه الميركاتو فشل ذريع من الاداره. يا ابراهيم هذه ماشي انا لازم نقولها،
هو الجمهور كان يطالب في اسماء، والجمهور يعرف اسماء. الجمهور تاع مولوديه يعرف بالون، يقول لك هذاك جوار. انا نتبع تشوف. سمعت انت ما تجيبش انت جوار مسرح، ما تجيبش انت جوار ما لعبش لمده، ما تجيبش انت جوار فريق تاعو غير مرغوب فيه تجيبه، لانه انا نقول كاين بعض بوتيتر نقول الميزانيه، انا نقول هكذا، نقول بالك قانون تسقيف الاجور. لا، الميزانيه تاع المولوديه ككل، يعني ما تسمحش باش تخرج اموال كبيره مليون ومليون باش تشري يعني اللاعبين. انا نقول بالك هكذا. ماذا عن اندي ديلور والصفقه اللي قلتها انت قبل قليل؟ عندها عامين وي. كيفاش صرات هذيك الصفقه وشحال القيمه اللي جابوا بها اندي ديلور؟ ايه اموال كثيره اندي ديلور جا ما عطاه حتى اضافه على كل حال. هي شوف كره قدم هي هكذا، تقدر تجيب اسم ما يمدلك والو. انا نشفى في برشلونه نهار جابوا ابراهيموفيتش، جابوا ابراهيموفيتش 80 مليون اورو وما مشى لهمش. يعني 6 شهور الاولانيه كانوا حابين يترونسفيروا لان ما مشى لهمش بقيمه ابراهيموفيتش. تشوف جاز على نوادي كبيره ونوادي عالميه، لكن ما مشاش في فريق عندي دولار كيف. اوكي تمام. مصطفى مازا، نضع ملف مباراة الهلال السوداني جانبا. كلنا شفنا أنه الفريق كان ناقص، أنه الغيابات أثرت عليه، أنه الإصابات أثرت عليه. الآن مولودية الجزائر لازم يفهموا أنصار مولودية الجزائر أمر واحد مهم جدا. العام اللي فات مولودية